اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مطيبا مباركا فيه، غير مكافئ ولا مودع ولا مكفور ولا مستغنى عنه ربنا. لك الحمد الذي يرضيك عنا، لك الحمد الذي يرضيك عنا، ولك الحمد الذي ترضاه منا. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل على نبينا محمد في الآخرين، وصل عليه إلى يوم الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم زينا بزينة الإيمان، واغفر لنا ما سلف وكان من الذنوب والآثام والعصيان. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكلنا حيث كنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر، وغنى ليس بعده فقر، وأمنا ليس بعده خوف، وسعادة ليس بعدها شقاء. اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك، نسألك رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم وبوجهك الأكرم أن تنزل علينا هذه الساعة رحمة من عندك، تهدي بها قلوبنا، وتشرح بها صدورنا، وترد بها غائبنا، وتلم بها شعثنا، وتبارك بها أعمالنا، وترحم بها ميتنا، وتشفي بها مريضنا، وتدخلنا بها الجنة، وتدخلنا بها الجنة، وتنجينا بها من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل بلدنا هذا أمنا وأمانا ومأرزا للمؤمنين. اللهم من أراده بسوء فاجعل سوءه عليه، ومن أراده بمكر فاجعل المكر يحيط به يا رب العالمين. وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى،
ووفق ولي عهده لكل خير يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، عافهم واعف عنهم، واسع مدخلهم، أكرم نزلهم، اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا أدخلنا التراب وأغلقت من القبور الأبواب، فإذا الوحدة والوحشة وهول الحساب يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا كل ذنب يباعدنا عن رحمتك ويحل بنا نقمتك ويسلبنا كرامتك ويحرمنا فضلك ورزقك. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تقطع الآمال وتمحق الآجال يا من إليه المرجع والمآب والمآل. إلهنا هذه أيدينا قد امتدت إليك وقلوبنا تؤمن بك وتتوكل عليك، وذلنا ظاهر بين يديك، وذلنا ظاهر بين يديك. يا من سكن تسبيحه القلوب، يا من ستر بفضله العيوب وكشف بلطفه الشدائد والكروب. يا عظيما صغرت في جناب عظمته الذنوب، يا عظيما صغرت في جناب عظمته الذنوب، أدخل عظيم جرمنا في عظيم عفوك. يا من إذا وعد أوفى وإذا أوعد عفا، اجعلنا هذه الليلة من الفائزين برحمتك ومن المعتقين من نيرانك، ومن المعتقين من نيرانك، واكتب لنا أمانا من سخطك يا رب العالمين. يا من رفع إليه العباد الأيدي بالطاعة وتضرعوا إليه بالانكسار في هذه الساعة، يا رب العالمين نسألك ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا رب العالمين. اللهم أغننا بالافتقار إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك، ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. اللهم اجعلنا ممن وفق لقيام ليلة القدر فمحوت عنه كل ذنب ووزر وكتبت له عظيم المثوبة والأجر. إلهنا لا تجعلنا نخرج من رمضان كما دخلنا، إلهنا لا تجعلنا ممن رغمت أنوفهم،
أدركوا رمضان ولم يغفر لهم، أدركوا رمضان ولم يغفر لهم. عاملنا بإحسانك، عاملنا بما أنت أهله، لا أبر منك، لا أرأف منك، لا أرحم منك. اجعلنا من المقبولين، اجعلنا من الفائزين، اجعلنا من الرابحين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اجعلنا في ختام هذه الليلة من الفائزين برضوانك، من الفائزين برضوانك والمعتقين من نيرانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.